تأخذ العلاقة بين الماساي والأسود أبعادا متعددة، فهم يقطنون في البيئة نفسها. إن ثروة شعب الماساي وأهم ما يملكونه قطعان الماشية والأبقار، إنها أهم ما تبحث عنه الأسود. يمثل صيد الأسود ركنا أساسيا من الهوية والقيمة الاعتبارية للرجل، فليس أهلا للانتماء ونيل ثقة وعضوية الماساي ولا حتى الوصول إلى درجة البلوغ من لم يدرج أسدا برماحه. هكذا فإن على المراهقين أن يتباروا في اصطياد الليوث الشرسة في البراري الوعرة لينضموا إلى رجال الماساي. تتخذ المواجهة مع الأسود أشكالا متعددة، فقد تكون فردية تظهر فيها شجاعة الفرد وقوته واستحقاقه لمكانة أكبر بين أقرانه، وأحيانا تكون جماعية حين ترد معلومات عن وجود خطر من أحد الأسود، فيقوم عدد من الأفراد بمطاردته ويندفعون لمواجهته بقوة وشراسة ودون خوف ولا وجل أو تردد. ورغم أن الأسود ما فتئت من حين لآخر تنقض على قراهم ومساكنهم وتنقص أحد فرائسها من مواشيهم الغالية، ورغم أن صيدها يمثل خدمة إجبارية على السائرين في طريق البلوغ، فإن شعب الماساي لم يحاول إبادة الأسود لأنها حيوانات مقدسة بالنسبة إليهم. فالأسد هو رمز خصوبة الأرض ونمائها وبقاء ماشيتها. تسمى الحيوانات المفترسة أيضا بآكلات اللحوم. إنها الحيوانات التي تقوم بمطاردة وصيد الحيوانات وافتراسها لتلبية حاجياتها اليومية من الطعام. إن الحيوانات المفترسة تتمتع بأسنان تلائم نوع طعامها. إنها تفترس بالأخص الحيوانات الضعيفة التي تكون أقل قوة وأقل حجما. من أجل البقاء يعد القتل منهجا لا يمكن التخلي عنه في عالم الحيوان، ومن أكثر الحيوانات افتراسا وأشدها رعبا تأتي على قائمتها الأسود. فبالرغم من أن حيوانات الضباع تدخل في خانة الحيوانات المفترسة، إلا أنها تتغذى على جثث الحيوانات النافقة أو على بقايا جثث حيوانات لم تصطدها بنفسها. تمتلك الأسود أوسع نطاق جغرافي من أي حيوان ثدي بري في جميع أنحاء نصف الكرة الغربي. يقضون وقتهم في التجول في الأرض بحثا عن فرصة مثالية للانقضاض على الفريسة. الخنازير البرية لديها موقف عدواني أكثر وتتجه نحو باب التهديدات. أولا، هذه الخنازير الخاطرة لها حاسة شم كبيرة، لذلك سيعرف الخنزير أن أسدا قادم قبل وقت طويل من بدء القتال. ولكن هل ستكون جاهزة لما تجلبه القطة الكبيرة إلى الحلبة؟ على سبيل المثال، الخنازير البرية لها أنياب حادة تستخدمها لقتل المهاجمين، وتعرف الأسود أيضا كيفية استخدام مخالبها القوية لصد التهديدات وتشق طريقها نحو النصر. تساعد قدرات الهجوم هذه كل نوع في الحياة اليومية، ولكن كيف ستلعب ضد بعضها البعض؟ تشتهر الأسود بكونها مفترسات خفية، ومع ذلك فعند تعرضها لماشية الماساي قد تتعرض لتهديدات جمة من تلك القبائل الشجاعة التي تدافع عن أبقارها بشكل لا يصدق. ولديهم أيضا الشجاعة التي تمكنهم من مهاجمة تلك الأسود الشرسة.